مرحبا شباب، شلونكم؟ رجعت لكم اليوم بفيديو جديد. وبهذا الفيديو حقيقة سويته نظرا لطلب أحد المشاهدين اللي بقناتي. وسألني سؤال إنه التصميم اللي سويته للمكتب، هذا التصميم اللي انت سويته للاستخدام الشخصي. طيب في حالة انه شخص عنده شركة، كيف راح يكون التصميم لهذه المساحة الصغيرة؟ فبالتأكيد انا اخذت بنظر الاعتبار كل الامور وكل الامور اللي يحتاجها، قصدي اللي يحتاجها الشخص لما يكون عنده شركة. فشنو الشغلات اللي يحتاجها بهذا المكتب؟ فسويت تصميم على اساسه، وراح اخذكم هسه وياي بجولة وننتقل للكمبيوتر حتى اشوفكم هذا التصميم وكيف حليت هذه المشكلة بهذه المساحة الصغيرة. اشوفكم بعد شوي. مرحبا شباب، رجعت لكم مرة ثانية حتى اشوفكم التصميم اللي يناسب هذه المساحة بالنسبة للاشخاص اللي عندهم شركات. اول شيء التغيير تم هنا، يعني اول شيء هذا الميز غيرناه الى ثابت، وايضا يحتوي على عدة جرارات، خلينا نقول اللي هي الادراج يسموها باللغة العربية الفصحى، وحتى يقدر الشخص انه يخلي بها اوراقه مثلا. وطبعا اللابتوب موجود، حافظة الأقلام، وأيضا الإضاءة المكتبية. احتمال يحتاجها بالليل، احتمال يحتاجها بأي وقت، مثلا يريد يقرأ فد شيء ممكن. بعدين أيضا نقلت الساعة إلى هذا المكان حتى تكون قريب على الشخص صاحب العمل، إنه ممكن أن يشوف الوقت أو يتابع الوقت. بالإضافة للوايت بورد اللي هو ممكن يكتب عليه ملاحظاته اللي يحتاجها، قد يكون بروجكتات أو ما شابه ذلك، يعني مشاريع، وش وقت تبدي وش وقت تنتهي وش وقت لازم يخلصها. هذه كلها أمور اللي هي عملية. بالإضافة إلى طبعا الشغلات اللي بقت اللي هي مثل النبتة، وأيضا الستار، هذا النوع من الستار اللي ذكرته بالمرة السابقة. ولكن استغليت هذا الجزء اللي شفتوه بالفيديو السابق، انه كان بكتب وممكن شغلات يحتاجها الشخص للاستخدام الشخصي، ولكن انا وسعتها حتى تحمل اكبر عدد ممكن من الملفات. يعني مثل ما تعرفون صاحب الشركة راح يحتاج الكثير من الملفات، فلذلك صونته بهالطريقة هذه. وايضا خليت يعني الرف يستمر حول الضلعين، هذا الضلع وهذا الضلع، حتى تكون عنده ملفات كفاية ممكن أن يحملها أو ممكن أن يرتبها بها. وأيضا وضعت هنا طابعة اللي تحتاجها أي شركة، طبعا من ضمنها الفاكس، ولو بالوقت الحالي أكثر الناس تستخدم الإيميل، ولكن تبقى ما نعرف إحنا بالنسبة للشركات ويا أي بلد هو يتعامل، أو يتعاملون بالفاكس أو يتعاملون بشيء آخر، يعني ما أعرف. بس يعني للاحتياط وضعت إنه هذا البرنت ستيشن حتى توفر له كل اللي يحتاجه. أيضا توفر له كثير إنه ورق هنا، يعني ممكن أن يخلي ورق يمليها ورق، ممكن يكون A4 ممكن يكون A3، ويقدر يمارس عمله بصورة صحيحة وسهلة.
كما وضعت هنا بوستر حتى ينطي فد إحساس يعني خلينا نقول للعمل، مساحة العمل، وأيضا يغير من جو الغرفة، يعني يغير من مثل ما نقول السفير، أو ينطي فد إحساس بمكان العمل. أعتقد أنه هذا التصميم مناسب جدا لأي شركة، يعني لأي صاحب شركة، قد تكون شركة صغيرة، لأن بالتأكيد الشركات الكبيرة راح تكون عندها بنايات خاصة، ولكن خلينا نقول الناس اللي عندها شركات خاصة بها، اللي من تكون من شخص واحد أو حتى شخصين، ويقدر يعني أن يكون مرتاح بهذا المكتب حتى يقدر يمارس عمله بصورة صحيحة، وبنفس الوقت أنه عنده مساحة كافية يقدر يستغلها حتى يرتب بها ملفاته. وبالتأكيد إذا احتاج أكثر من مكان للملفات، فأكيد راح يكون هنا الرفوف راح تمتد أيضا إلى هذا على طول هذا الضلع، ولكن لا يجب أن يكون بالحسبان أنه أقل شيء أنه يكون من متر يكون فري من بداية الباب وحتى الحائط، حتى الباب تنفتح بسهولة وتنسد بسهولة. إذا عندكم أي سؤال أي تعقيب رجاء كتبولي وبلغوني، وإذا عجبكم التصميم أيضا اعطوني رأيكم به، وألتقيكم بفيديو آخر في وقت قريب. أتمنى لكم الصحة والموفقية. تحياتي.